السلام عليكم. واخيرا وبعد طول انتظار اعلان فيلم سوبرمان الجديد نزل، وهنعمل له تريلر رياكشن دلوقتي زي ما انت قريت في عنوان الفيديو. ولكن قبل ما اتفرج على الاعلان ونخش كده على طول، محتاج نقول بس ايه شويه من المعلومات اللي احنا عارفينها عن عالم الدي سي يو الجديد بتاع جيمس جان وفيلم سوبرمان. هو الفيلم هيبدا ان احنا اصلا عارفين ان سوبرمان موجود، وان كلارك كينت برضو عنده علاقه مع لويس لين، وليكس لوثر بيكره سوبرمان من غير ما يقابله شخصيا. دي شويه معلومات قالوها قبل ما الاعلان ده ينزل اللي هنشوفه دلوقتي. ولكن برضو محتاج اقول حاجه تانية عن الفيلم، واللي هي انا كنت واحد من عاشقي عالم زاك سنايدر، وكان نفسي جدا العالم ده يكمل. ولكن خلاص العالم ده انتهى، ونفتح بقى صفحه جديده ونشوف العالم ده هيقدم لنا ايه وندعمه. ويا ريت بقى اي حد لسه مال بينتقد اصلا من غير ما يتفرج على حاجه، يا ريت بلاش الحاجات دي. ومن غير كلام كتير، يلا بينا نشوف الاعلان كده بيقول ايه، وبسم الله. ده زي التلج برضو، زي مان اوف ستيل سوبرمان اهو. جميل، بدله شكلها جامده يعني، انا عجباني يعني. أنا لما شفتها في الصور برضو عجبتني. كلاركن ديلي ميل، في دم اهو من بدايتها كده على طول. هو جيمس جان يعني خايف شويه. لويس لين ماشي. ده ابو كلارك اهو. هو تقريبا بيصفر للكلب بتاع سوبرمان تقريبا يعني. Crypto. اهو. Home. Take me home. الساوند تراك جامد جامد اوي. ليكس لوثر Superman. مثلا جرين لانترن. جامد جامد. مم. هو تقريبا ما فيش ولا جملة في الإعلان كله، زي ما قالوا الإعلان كان معتمد على تقديم المشاهد والأكشن، يعني يوريك الموضوع عامل ازاي. تمام. اتفرجت على الاعلان كذا مره كده، ويعني هتكلم شويه عن بعض النقاط اللي يعني ايه اللي استوقفتني، او الحاجات اللي ممكن نطلع منها تحليل. لان الاعلان اصلا ما فيهوش اي كلام، ما دلش على اي دليل بالقصه. لان الاعلان ما فيهوش حوار، زي ما قالوا ان الاعلان هيكون استعراض لشكل العالم هيكون عامل ازاي، للبدله، يعني علاقه سوبرمان وكلارك كنت بقيه الشخصيات الموجودين. وبالفعل هو ده كان الاعلان عجبني فشخ، متحمس فشخ. الساوند تراك جامد جدا. وخلينا بقى نبدا كلام في الاعلان. هو الاعلان بيبتدي بان سوبرمان يعني لسه طالع من مدعكه يعني مطحون، وبيقول لكريبتو يرجعه هوم. هل هو يقصد هنا هوم يعني يرجعه مثلا هو دلوقتي في القطب الجليدي مثلا، يرجعه بقى عادي مثلا متروبوليس، ولا يقصد يرجعه مثلا كريبتو؟ واللي احنا مش عارفين هل هي بقى اتفجرت زي مان اوف ستيل، ولا جيمس جان هيغير حاجه، لسه برضه مش عارفين. لكن موضوع الكريبتو عموما بصراحه انا يعني مش عاجبني قوي بصراحه. وجود الكلب اللي هو يساعد سوبرمان، عايز سوبرمان يكون معتمد على نفسه اكتر. بعد كده بنشوف شويه مشاهد لكلارك كنت ولويس لين والديلي ميلي بقى والصحافه، ونتغلغل شويه جوه حياه كلارك كنت بعيدا عن كونه سوبرمان. يعني مش عايز اقارن بمان اوف ستيل، ولكن فعلا في عالم زاك سنايدر او سوبرمان مان اوف ستيل كان مبتعد شويه ان احنا نشوف حياه كلارك كنت، وكان مركز كل الوقت على حياه سوبرمان.
بعد كده بنشوف شويه لقطات لسوبرمان بينقذ الناس ويعمل اعمال السوبرمانيه. وهنا زي ما جيمس جون قال ان هو عايز يكون سوبرمان رمز للامل من جديد، لان بنشوف ان في ناس عمالين يقولوا سوبرمان سوبرمان في الخلفيه، ان سوبرمان هو اللي يكون رمز للامل مش ظلامي قوي. وده شيء انا عاجبني ما دام هتعمله بشكل جدي ومش كرتوني قوي. وفعلا سوبرمان هو لازم يكون هو رمز للامل يعني في العالم ده. وبرضه بنشوف شويه بقى مشاهد بعد كده ان سوبرمان الناس بتكرهه وعمالين يحدفوا عليه حاجات، سوبرمان عمل ايه علشان الاتهامات دي وكده لسه مش عارفين، اكيد هنعرف في الفيلم يعني. وبعد كده برضو بنشوف ان في سوبرمان كان محبوس في حته كده وبيطلع منها، واعتقد ان ده يعني ليكس لوثر، او هيكون في جماعه معينه عايزين يحجموا قوات سوبرمان، اللي هم الناس اللي لابسين اسود دول، اللي هم كانوا بيطاردوا سوبرمان في كذا مشهد في الاعلان، وحاربوا برضو مجموعه الشخصيات اللي ظهرت، واللي هم جرين لانترن وهوك جيرل ومستر ترافيك. فالاعلان زي ما قلنا ان يعني هيكون اصلا سوبر هيروز موجودين، سوبرمان موجود، فطبيعي ان انت تلاقي اشرار فرعيه كده زي الانيميشن لما بتظهر شرير كده غريب مش عارف هو جه منين. ولكن في الفيلم واضح ان ليكس لوثر هو هيكون الفيلن الرئيسي. من الواضح برضو في الاعلان ان علاقه كلارك كنت او بلويس لين او سوبرمان بلويس لين هتكون قويه جدا في الفيلم، ان احنا شفناهم تقريبا باسوا بعض في الاعلان 60 مره، دي اقل حاجه يعني. وهيركز جدا على علاقتهم في الفيلم. والحقيقه انا متحمس جدا، الاعلان جامد فشخ، ما حرقلكش القصه، وراك بس شكل العالم ازاي. الناس برضو اللي قالت ان البدل شكلها وحش ومش عارف ايه في التسريبات، لا هنا مع التظبيط السي جي اي وكل حاجه متظبطه، البدله جامده عجباني، الساوند تراك يعني فظيع. اكتر حاجه عجباني في الاعلان واكتر حاجه محمساني. وهنشوف الفيلم ان شاء الله يوم 11 يوليو. فيلم برضه هينزل معاه في نفس الوقت فيلم فانتاستيك فور، فانا اتمنى ان الفيلم ده ينجح، وان فاهم ناس شبيحه زاك سنايدر ما يبوظوش الانتاجيه بتاعه الفيلم، وان الفيلم ما يجيبش ارباح. ولكن انا متفائل بصراحه، ما كنتش متفائل قبل كده من جيمس جون، ولكن الراجل شكله هو فاهم، وبصراحه هو ابهرني في جارديانز الاخير. فانا مستني من الراجل ده حاجات كتير جدا، متحمس جدا للعالم دوت. ودي سي انا شايف ان هي ابتدت تاخد بقى الخطوه يعني الخطوات الصح، في حين ان مارفل يعني مارفل نازله جامد قوي. وبرضو الاتنين يعني هيقدموا لنا اعمال يعني جامده فشخ في السنه الجايه. عندك دير ديفل، فانتاستيك فور، سوبرمان، في حاجات جامده هتنزل السنه الجايه. وقول لي انت ايه رايك في الاعلان، وما تنساش بقى لايك وسبسكرايب، وتابعنا على مواقع التواصل الاجتماعي، والسلام عليكم.